السلام عليكم البنات، مساء النور. يا إلهي يا كريم، هذا وين خلصت اخر التحضيرات، ولا مش اخر تحضيرات ولا غير مازال. هذا وين خلصت نفضت لها. شوفوا الساعة شحال راهي 5:30. هذا وين خلصت من الصباح، صبحت مع الغداء، نقيت شوية دجاج قد قد، وال hall حطيته من السما الارض، غسلته بال balai كيما غسلنا تاع بكري. مازال القش تفريشه الريدوات، même الكاروات مازال ما مسحتش مليح. كي العادة ما نقدرش كيفاش نبدل الديكور، يقعد ال séjour هذا هنا وبناتو هنا. راني نخمم نخرج الطابله اللي في الكوزينة. شوفوا الطابله اللي في الكوزينة نحطها هنا قبلها للتلفزيون، وال séjour نقدمو لهنا. ال hall عندي كبير هكذا راه يتبان لي، سما باش كي نعشيو نتفرجو، نفطرو، نتفرجو. ما نعرف. شوفوا القش راهي الدنيا كل، غسلت كلش. شوفوا البيبان، راني نشرة في الدنيا اكل. شهد هي اللي فرزت هنا. احبسوا، نخرجت ال canapé اللي كان اللي سحقيته خرجته، قلت شهد روحي فرزي. احبسوا نشوفوا واش دايرت. هيا مليح، مسحت الغبرة هذه منفوضة من قبل، سما مسحت الغبرة وفرزتها، عدلت البيرو هذا تاع خوها وشكارت سميتها وراهي. ما نعرف الزواوي، ما نعرف مليحة ولا شوي شوي. دوك نحلها ونشوف يا اخي دقيقة بالتاخيره ولا ما يعجبش. المهم هذه شمبرة الالعاب فارزة، même ال hall منفوض مستيكي. دوك نقعد برك سما نركب les jetés والريدوات اللي نديرهم هنايا وال tapis، ودوك نشوف الديكور كيفاش ندير. نسبق قبل راح الحال، نروح العشاء ومن بعد نكمل تفريز. هيا معايا الكوزينة، même حاشاكم ال toilettes وال douche نفضتهم، غسلت كلش ما خليت والو. مازالت لي الاضاءة، نبدل الالوان برك. راني دايرة الصفر نبدل البويض هكذا باش كي نصور لكم في رمضان يكون كلش ضاوي ومليح. voilà، نقيت الدجاج الصباح، دوكا نفرزو، نجيب les boîtes هذوك اللي ندير فيهم وندير العشاء، ولك ساعة نروح نفرز ال hall. هيا معايا. لأجاريهم ألت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر. voilà، هزيت طرف زدر من الدجاج وقطعته بالطول كيما راكم تشوفوا. درت له مغرفه موطارد والتوابل، درت له شوية فلفل احمر، فلفل كحل، كمون، زنجبيل، كيري، كركم وشوية ملح. انا هادو التوابل اللي نحبهم في الدجاج، نتوما ديروا واش تحبوا، بصح التوابل تعطي نكهة هايلة للدجاج. نخلطو، ندير له شوية زيت زيتون وعصره قارص ونحطو ليه يشرب هذه التوابل هذه شوية برك puisque وراح الحال. ونروح للخضره. الخضرة قطعت بطاطا زروديه ولوبيا، قطعتهم بالطول وحطيتهم يفوروا مع ورقة رند. من بعد راح نقليهم. نجي ندير شوية jus تاع القارص، عصير القارص. عندي زوج حبات congelés وحبه ماهيش congelée frais. ال congelé نحيلو ال zeste هذاك هكذا بالسكرفيج، وما نقيسش الابيض باش ما يطلقليش هذيك المرارة. نحي ال zeste، ندير له واحد النص كاس تاع سكر. هذا ال zeste هذا مع السكر من بعد راح يمد النكهة الاصلية تاع القارص. ال zeste هو اللي يطلق هذيك البنه وهذيك الريحة تاع القارص. ما تفرطوش فيه، ما طيشوش هكذاك الكشوره البنات. الحبة هذيك اللي ماهيش congelée عصرتها، حبه صغيرة برك عندي عصرتها، وهذاك العصير تاعها راح نفرغه فوق السكر وال zeste القارص. تبعوا هذه الطريقة يجيكم ال jus هايل في رمضان. نخلط السكر مع ال zeste وعصرة القارص هذيك ونحطو من هي يذوب دوك باش يذوب هذا السكر. نقشر القارص اللي من هيه، نحيلو العظام وهذوك الحويشي هذوك البويض اللي فيه. ندير في ال mixeur مع يطرى ما باردة. قبل ما تعصروا القارص ديروا الماء في الفريجيدير يبرد شوية، ونحاولوا هذيك القشرة البيضاء هذيك نحيوها خلاص. قلت لكم هي اللي تطلق لنا المرورية في ال jus. نعصرو ونحطو ليه يبرد. نروح نكمل الوصفة تاعي ونحكي لكم شوية على ما وراء التصوير. وانا نفرز في ال hall وجبت les plantes تاعي وطيح عليا هذاك ال pot، كنت زقيت الحشيش من قبل والطين وتمرمت وتمرمد ال hall، وليت في حاله. وليت نحيت البيجاما، قبضتها يعني غسلتها. نشرتها في الفرن وتنشف، كي نخلص العشاء باك نعاود نلبسها. ومسحت ال hall من هذيك الطيونات. ما وراء التصوير راه اعظم، سخت لكم التصوير سهل والله مو سهل، يحكم ليد بزاف البنات، فيه شيطه على بالكم، كاين حوايج بزاف ما نوريهمكمش على الطبيعة في les vidéos هكذا، بصح مورا تصوير خلي برك. هذه تعبه وهذه بدلي جبدي روحك شوي باش ما تبانيش، وهذه سكتي ولادك ما يتهاوشوا، وهذه خلي برك ما نحكيش الكوارث هذو. زبدة وشوية زيت باش نقلي الخضرة، واحد زوج مغارف تاع زيت، نحط شوية ثوم، شوية فلفل كحل، ونحط الخضرة تاعي اللي فارت. نسيي كي نقليها نقلي كل خضرة وحدها باش في التقديم يجي الشكل باهي، ما نخلطوهاش مع بعضها. وبشوي برك لخاطر راهي فارت مليح باش ما تدقدقناش. نقلبها ونغطيها ونخليها طيب على نار قليله، من بعد نضيف لها شوية معدنوس. ندير قطرات حليب، شوية برك حليب فوق الدجاج باش كي نرمدو في la chapelure راح يحكم هذاك la chapelure، مانيش راح ندير له البيض هكذا direct، راح نديرو في la chapelure. واحد زوج مغارف تاع حليب. ندير شوية معدنوس فوق هذيك الخضرة. وعشان خفيف ظريف لنهار اليوم راه واجد، وجي مني راه بارد يشهي شهيتكم في الجنة. عشاء خفيف ظريف، شوية خضرة بقليتها في الزبدة والزيت وجات عسل. جربوها البنات هايلة هكذا الخضرة بهذه الطريقة، surtout كي تقليت في الثوم والفلفل الكحل مع شوية purée. هنا درتها للولاد. عندي طراف خبز قطعتهم، شوية طماطم، شوية دجاج crispy، وحنا تعشينا. والله غير عشاء خفيف ظريف بصح بنين. هذا العشاء تاع العي احبسونا داخلين على رمضان تاع تبلي يقلي roulé، ديري في البيض، ديري في la chapelure، ديري ال crème fraîche، la sauce béchamel، طلي حلي ال four عجني، عريو على ذرعيكم برك، ما عنده ما راجعكم. وعندكم برك تغلطوا الغلطة تاع كوزينه برك وطياب. نقسموا وقتنا، لازم رمضان كريم هذا للعبادة والصلاة، مش غير كروشنا برك، كروش رجالتنا وولادنا. نحاولوا نقسموا قد قد، نديروا العدل ونميلوا شوية للعبادات، لازم نميلوا شوية. وان شاء الله ربي يوفقنا ويعطينا صحتنا اجمعين ليا وليكم ان شاء الله يا ربي. لحقت لل hall، هاني فرشت ال séjour، ركبت les rideaux. قولوا لي واش رايكم؟ درت ال gris مع ال rose clair. شوفوا هاد les jetés هادو تاع ال fourrure مع هادو شريت متر، دارت لي هذا بقى لي هذا الطرف هذا سورجيتو برك، وهذوك زوج جيتيات. واش رايكم؟ جات التفريشه باهيه. خليها هنا الخطر ثقيل ما نقدرش نقدمه وحدي، نيجي الزوج نقدموه نديروه في هنا في هذه الجهة تاع ال hall، هنا راهي فارغة، نقدمو séjour نديروه هنايا، وهنايا قلت لكم نخرج الطابله اللي نفطروا عليها باش نقابلو تلفزيون. ها هو ال rideau، هو كل واحد وحده، ال gris وحده وال rose وحده، ركبتهم مع بعضان باش يجيوني مع القعدة. راه في التصوير يبان لكم هما راهم نفس الالوان في التصوير. شوفوا كيما هذا خو هذا الريدوات، بصح شوفوا في التصوير وضربت فيه الشمس تاع برا شوية، يعني راه المغرب اللي تبدل اللون تاعو، بصح هو في الحقيقة موش هكذا الالوان. هاني بعثت لكم اللور، اعطوني رايكم. على بالي ال tapis جات شوية بعيدة، كانت عندي في ال rose ومديتها ثقيلة في الغسيل، من نجي نغسلها نسوفري وليت مديتها صافي. ان شاء الله نهار اخر نشري tapis هكذا شوية كبيرة في ال rose clair باش تخرج لي مع التفريشه. اعطوني رايكم. مع هذا العي هذا وراني نصور لكم. ما تنسونيش البنات بالاشتراك، اللي مش مشتركة تضغط على الجرس وال j'aime، راح تساعدوني بزاف بال j'aime ال j'aime ال j'aime ال j'aime. هيا اللي مش ما دارتش ال j'aime تتكا دركا j'aime. هيا حبيبتي، تعليقاتكم اللي راح تفرحني بزاف. صحة رمضانكم، عواشركم مبروكة، وانتهلاو في رواحكم. وجاني جواد وشي قول لهم صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. احتصوم ولا متصومش؟ صوم. هيا صحيت وليدي، هيا bye bye. bye bye.